كل شيء محله. يا الله هارتي من شان الله بدي اعرف اطبخ. هارتي انزلي تحت، هارتي down down down. لا هارتي تحت، ما عم ترد علي. هارتي يلا روحي مامي، يلا حبيبي انت، يلا روحي طلعي اولادك، يلا روحي حبيبي، برافو شطوره. okay يعني بدي اطبخ، بدي صايرة اتحسس كثير من الشعر. Oh my God. Okay والله بحبها بحبها، بس الحمل عن جد بغير النفسية كثير. صايرة كثير صايرة منفسنة أنا كثير. منيح إني ما بقابل ناس، منيح إني ما بقعد مع ناس، قسما بالله بيكرهوني. اوعكم اسمع حد بيقول لي ارجعي، اوعكم اوعكم اسمع حد بيقول لي ارجعي. بدي ارجع ب reverse بالسيارة عليه. صايرة اتعب بطريقة مو طبيعية. ما عارفة وين، والله ما انا مدورها. ترى الوحدة وهي حامل خلص الأشهر من السابع ثامن تاسع، يعطيكم العافية يعطيكم العافية. هاي مش بني آدمة، هاي وحش، وحش مو بني آدمة. فلازم الناس كليتها. أنا كده تمام. اليوم بالعافية لا قدرت أقوم من التخت اليوم بالعافية. قالوا على أساس كمان بدي أروح أجيب أجهز لمدرسة إيران. شوي الموضوع صعب، إنه بدي أمشي بالمول وبدي أقيس له وبدي أحط وبدي أجيب، فحكيت خلص والله عندي مشوار اليوم على أبو ظبي، بدي أنزل على أبو ظبي بالأول وبعدين بخلص الأشياء اللي علي. so احنا شو بنسوي؟ بدنا نقلب اللحمة مع الثوم والبصل. أنا بحب البصل كتير، وإيلان بحب البصل بطريقة جنونية. توم. انا عملت هاي ال stand على اساس انه ايش؟ اصور فيها، احط فيها. عم اوقف التليفون على اي اشي، عم اغلب حالي، عم جيب اي اشي من ورا. سبحان الله. نقلب البصل. وراح نقلب الثوم معاه. ما خلاص عايز ايه تاني؟ ابعد وانساني، واللي هيجي منك والله مانيش عايزاه. بتقول انا كنت زمان بهواك، بصراحة انا مش فاكرة بتتكلم عن ايه. ما خلاص راحت يا حبيبي عيني، عايز تحلم خليك، وعايز نعمل لك ايه. بتقول انا كنت زمان بهواك، بصراحة انا مش فاكرة وبتتكلم عن ايه. ما خلاص راح يا حبيبي عليك. حناكل لازانيا اخيرا، حاكل شيء مطبوخ على الفرن. بس يا ماما. لا يا ماما ما حكت. فلفل اسود مثل سواد وجوه بعض الناس، وملح مثل ما الناس بترفع ضغطنا. وفي عنا هون سبع بهارات، وينه؟ هو اللي بنضلنا ندور عليه دايما، هو اللي بنضلنا ندور عليه. I think this one. مش متأكدة بس يلا خليه مش مهم. ف بنقلب بنقلب. أعتقد إنه فيها زيت للسبانخ. أنا حطيت زيت زيتون، بدي أحط زيت قلي شوي بس مو أكتر. أمي بتحب تستخدم الأشياء العلب الفاضية، يعني أنا بالنسبة لإلي بحب أستخدم كل إشي بمكانه أو بمحله. مثلا هاي علبة زيت معناته هاي علبة زيت، هاي نحفظ الأشياء، معناته هاي لنحفظ الأشياء. وهيك بحب يعني استخدم الشغلة، بس أمي لا بتحب تستخدم كل إشي. هم هيك الأمهات، هم بشكل عام الأمهات هيك. إيلان، إيلان، إيلان. من هاي اللي حطت عينها شربت مع السريع. Anyway. تليفون حطي على الشاحن بهنا. هاي جيبي الشاحن من فوق حطي. شردقت والله. نقلب، نضلنا نقلب باللحمة. يا ساتر، عينك عينك عينك، خلي فيه طاقة. بس تتحمر صوص، يعني بس تتقلب منيح الصوص تبع البندورة. ريهام حطي لي بصحن صغير طحين، طلعي لي طحين. ما بعرف شو نوعية اللحمة اللي احنا بنجيبها على فكرة والله. أنا بروح بقول له بدي لحمة طازة، فهو بيعطيني هاي اللحمة بس لونها أبيض ليش ما بعرف. okay تمام كافي. شاربة هاي. okay هلا بدنا نحط شوية معجون. أوه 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 أوه. هذا مو معجون، هذا صوص ريهانا. صوص؟ زي هذا صوص. انكب على الخزانة. هاي صوص البيتزا، كأنها بيتزا باستا. خلص بستخدمها، ما هي للباستا هاي. لا هاي معجون بس يعني. استني خلص خلص، ما تعطيني، اعطيني اشوف هاي. هاي فيها الخلطة جاهزة، وهاي بس بندورة بس. anyway خلص بستخدم هاي. هاي خلطة جاهزة هاي. بس ما تكونش بتحرق عشان إيلان ياكل. لا لا ما بتحرق، لا لا. يعني هو يمكن قصدهم فلفل حلو بس ما بتحرق، لا. حنتركها. اعطيني غطايتها ريهانا. هو محطوط فيها هاي الصلصة تبعت الباريلا اصلا جاهزة. لا هاد زعتر. حنستناها تتقلب شوي مع البندورة كمان. وفي الطنجرة الصغيرة كمان اعطيني اياها، اللي زي هاي صغيرة، اعمل عليها هلا. يا أخي كل الشكر لنون، قسما بالله قسما بالله كل الشكر لنون. وحياة أمي إن كنت بدي أفقع، الدكان اللي أنا هي هون قريب عندي 6 دقايق، يعني حتى لو بدي أروح بالسيارة بتصير دقيقتين. وطلبت منهم يجيبوا حليب لأني أنا رحت على السوبر ماركت وجبت كل إشي بس ما كنت عارفة إنه ما عندي حليب، فطلبت قلت له جيب حليب وجيب جبنة. ريهانا بعتت، أنا بعتت، اتصلت يا زلمة وينك؟ بدك تجيب ولا لا؟ قال لي دقيقة، دقيقتين، 3. آخر إشي فقعت معي، فقعت معي. قال لي دقيقة بيكون عندك، قلت والله لأربيهم. رحت طلبت من نون، أنا كان المفروض من أول طلبت من نون، أنا قلت لأنه قريب حيوصلني أقرب، فطلبت من نون. فيش 5 دقايق كانوا واصلين. مبسوطين. 5 دقايق وهداك وصل عندي على الباب هون. قلت لريهانا ما حدش يفتح له الباب، ما حدش يرد. قام رن علي على التليفون، فطلعت له قلت له يلا روح مع السلامة. صار اللي أني طبخة هاي، أني طبخة حمض قلبي وأنا أعمل بأم الطبخة والله العظيم. وكم هاي الطبخة صار لي مشتهياها شهر تقريبا، وكل مرة في إشي ناقص، كل مرة في إشي ناقص. ما بعرف، ما أدري، ما أدري. خلص آخر إشي قلت له يلا ارجع، ما بدي إياه. قلت له طلبت. أنا لما بدي أهرب من شغلة، أتهرب من شغلة، بقول لهم جوزي. قلت لهم جوزي كنسل على الموضوع عشان ما حدش يتطلع فيي تاني مرة. هلا كنت أنا أصلا بلشت في الهذا، بدي أعمل البشاميل، فاكتشفت إنه ما عنديش حليب وما عنديش موتزاريلا. هاي واحد، اثنين، يعني كلهم بنحركهم مع وي معتي وي. يلا الله لا يردهم، استاهلوا. والله ساعة، ساعة، ساعة وبس نستنى فيهم يجوا، ساعة. أنا هدول عن جد ما بحب أطلب منهم على فكرة، خلص تعلمت. هاي هداك اللي كان في البيت القديم نفس الشيء. اللي بالبيت القديم نفس الشيء. آخر إشي بطلت أطلب منهم بالمرة. Ouch, ouch, ouch. بس خليه هيك. وين اللي بخلط فيها؟ هاي. سلام سلام. لازم يتجمد. ليه عم بتصرخوا؟ شنو ها؟ شنو ها؟ أنا خلقي هلا، خلقي هون، هيك هيك هيك. بس لازم تكون أدسم شوي، أنا حاطة زبدة كتير. حاول أخليها أجمد، يعني هي جامدة هيك، بس لأني تركتها بدون ما أحركها شوي. شوفوا ثواني تركتها بدون ما أتحرك، لازم تتحرك. يا سلام كتير طيبة. حطيت عليها ملح ورشة قرفة، هاي شو اسمها؟ ما بدي قوامها يكون كتير تقيل. ايوه ادوق. حاسة بدها حليب. ليش؟ لاني مكترة زبدة، كترت زبدة انا، كترت زبدة فزدت الطحين، فعشان اخفف طعم الطحين ضفت حليب. Okay so وصلت للشيء الاخير، حطيت كليتهم الطبقات، وهلا بحط الموتزاريلا. رح احط كل الموتزاريلا، تطلع طيبة. okay هلا بدنا نحطها بالفرن عن جديد. okay إيلان، إيلان، بسم الله. okay شكله لطيف وظريف على فكرة، بس بدي ألفه. لا لحظة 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 لحظة، هاي تكون تحت وهاي فوق، بعدين هذه هون. okay احنا بدنا نعمل كيف بدي اختار؟ هون احنا شو بدنا نعمل؟ grill؟ grill ولا roast؟ grill بدنا غاز. بعدين نحط ساعة. okay اقل من ساعة. نص ساعة. okay نستنى لنشوف. عجبتني الفكرة لما تسكر الخزانة. يا أنا حطيت إنه أنا أعمل جريل، فلازم أفهم بالضبط، لازم زي البيتزا، كانت زي البيتزا لأني أنا بدي أحمر شوي بس.